احنا ما ناكل لا تمن ولا مرق، ما نعرف نسوي. هو هي الدجاجة ب 5000 بس يا يطبخها ما حد يعرف له. السمكة ب 2000 دينار بس يا يطبخها ما حد يعرف له. انا اقول لك لفات قاضيها. لفات. اي هذا ابراهيم يدري. رحت ابو الفاتحة قلت له اعطيني تمن، طاني حكاكه ما تمن. انا بطل بس انكسرت، هن كسرني البنيات. والله شغل ضال اقدر اشتغل، بس هن وين توديهن؟ اشتغلت المغواطي، هاي تمرضت وصلت الموت، بطلت. ذاك اليوم تمرضت هم بطلت. بس المغاول جاي يشتغلوا يا خوش ولد، مدارين بشكل. اي مدارين، مدار بنياتي، واحد يحكي مالت الله، مدارين. والله كريم. شو اسمه؟ تكسرت روحك على موتهن. انا تبهدلت على موتهن، انا كنت يا اعجبك كنت، بس تاذيت هسه هن دقرني مثل ما تقول. استغلتني الزلم وهاي، يعني خلتني اللي يسوى ما يسوى خلاص.